سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى انكم تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا الفيديو ديال اليوم شفت بزاف ديال البنات يطرحوا بزاف ديال التساؤلات، يقولوا واش انا دابا الواتساب ديالي مراقب؟ كيفاش يمكن لي نعرف واش الواتساب ديالي مراقب ولا لا؟ يعني كيطرحوا هاد الاسئلة هذه. يعني الا كنتو كتسولوا كتقولوا واش يعني الجهاز ديالي مراقب ولا لا، الواتساب ديالي كيفاش نعرف واش كاينه امكانية؟ كاينه امكانية كيفاش نعرفوا ان الواتساب ديالنا مراقب او لا. يعني اي واحد فينا راه ممكن يديرها. هانتوما البنات كندخلوا الواتساب هكا، الواجهة اللي كتكون هنا فين كتكون الدردشة، يعني كاع دوك الناس اللي كتواصلوا معاهم وكتهضروا معاهم هنا فين كيكونوا، كندخلوا ليها بحال هكا. هانتوما البنات راه كاينين ميزات كثيرة في الواتساب من غير هادشي. يعني الا بغيتوا ان حنا نتعمقوا شي نهار هكا في موضوع بحال هكا، نذكروا مثلا بحال هاد يعني المحادثات اللي كيكونوا هنا نحيدوهم او لا نديروا لهم واحد الكود اللي خاص او لا. المهم يعني كاع داكشي اللي بغيتوا تعرفوا خليوه لي في التعليقات الاسفل الفيديو، انا اكيد غادي نتشارك معكم. راه ممكن نثبتوا شي دردشة، يعني نثبتوها تولي هي اللي الفوق، يعني واخا يجيونا رسائل كثار ما كتهبطش كتبقى الفوق. كاينين بزاف ديال الميزات، كاينين يعني الرسائل المحفوظة، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي في الواتساب صراحة ميزات اللي كتسهل علينا بزاف ديال الحاجات الا كنا كنتواصلوا مع واحد الشخص معين. المهم البنات خليونا في الموضوع ديالنا ديال اليوم. هانتوما هذه هي الشاشة اللي قلت لكم اللي كيكونوا فيها يعني الدردشات ديالنا. شنو كنديروا؟ كنبركوا على هاد النقيطات، ها هما البنات اللي فيهم هنايا ثلاثة د النقيطات، كنبركوا عليهم بحال هكا. كيعطينا هكايا، كتعطينا هاد المجموعات اولا المجموعة جديدة والرسائل الجماعية جديدة، كتعطينا الاجهزة المرتبطة والرسائل المميزة بنجمه والاعدادات. حنا بغينا الاجهزة المرتبطة. هانتوما البنات قرب لكم باش تبان لكم، حنا بغينا كي قلت لكم الاجهزة المرتبطة. اذا غادي نبركو هنايا على هاد الاجهزة المرتبطة. دخلنا لهاد الصفحة هادي. هاد الصفحة هادي البنات هي اللي كتبين لينا واش شي حد كيراقبنا ولا لا. تقولوا لي كيفاش غادي نديرو نعرفوا؟ قلت لكم البنات الا طلعت لكم الصفحة بحال هكايا عرفوا بان الجهاز ديالكم ما مراقب ما والو، لان اصلا دايرين لكم ها هو دايرين لكم هنايا ربط الجهاز، يعني وما كاين حتى حاجة هنايا كتدل بان راه الجهاز ديالنا مراقب. كيفاش نعرفوا يعني الجهاز ديالنا مراقب؟ غادي يكون عندكم هنايا يكون عندكم كاع ديك المعلومات اللي الجهاز ديالكم مراقب منها. دابا حنا بحال هكا الجهاز ديالنا ما مراقبش. هانتوما البنات يعني بحال هكا الواتساب ديالنا كاع ما مراقب. الا لقينا بان الواتساب ديالنا مراقب شنو كنديروا؟ كنديروا الخروج اكيد من الاجهزة وغادي يخرج لينا. اللي ما فهمت شي حاجة او هاد يعني بحال وصلت لهنا وما فهماتش ولا شي حاجة، قلت لكم البنات اللي وصلت بحال هكا وما فهماتش ولا جات لها هكا شي حاجة وما عرفاتش ولا، غير تصور ليها هكا داكشي اللي خرج لها وانا اكيد غادي نقول لها شنو كاين. راه كنخلي لكم مواقع التواصل الاجتماعي ديالي، تواصلوا معايا في البلايص فين كنخليهم لكم، وانا اكيد اي سؤال كيف ما بغا يكون كيف ما بغيتو سولوني وانا اكيد غادي نجاوبكم. المهم البنات ها نتوما انا نولي عاوتاني، ها نتوما بحال هكايا كيكون ان الجهاز ما مراقبش اولا التليفون ديالنا اولا الواتساب ديالنا كاع ما مراقب. ملي كيكون مراقب تيكون المعلومات ديال اللي مراقبنا راه كاينين هنايا. هكا البنات كيكون الفيديو ديال اليوم سهلة. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم اللي عارفينهم مهتمين هكا، يعني كنا كنهتموا بالامان ديالنا والحماية ديالنا، ونشوف الواتساب ديالنا واش مراقب ولا لا. اللي شي حد عزيز عليه هكا يصيفط له يعني يصيفط له الفيديو هذا باش هكا يعرف واش الواتساب ديالو مراقب ولا لا. هكا كيكون الفيديو ديال اليوم سهلة. الى الفيديو القادم، سلامه.